Je suis un Marocain. Pas le frère. Algérienne pour la vie, une Marocaine pour la nuit. اخوان، هذا influenceur فرنساوي غيزور المغرب السيمانة الجايه. هذا الاخوان طلق live وبقى كيسب في المغاربة والمغربيات بشي حركات اللي ماشي زوينين. هو مخلط، كيبان لك راه مخلط، غيكون عنده ال nationalité ديال هذاك راح تسب المغربيات بزاف بالفيديو. هذا ما خصوش يدخل للمغرب. اخوان المغاربه، كلشي بارطاجيو هذا الفيديو، الله يرحم لكم الوالدين، بارطاجيو باش توصل يشوفها كلشي. تحياتي لكم. المهم ما عليناش. هاد خونا هذا اللي سميتو انطونيو شي حاجه، ما عرفتش شنو كيفاش سميتو، كي معروف كيدير ستريمات كدا في داك Kick. ما عليناش، خرج في واحد stream كيسبورتي ولا كيشجع الجزائر على المغرب، وخرج يقول لك بان المغربيات عاهرات. ويلي ويلي ويلي، ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش اخويا. المغربيات شنو داروا له؟ شنو داروا له المغربيات؟ بغيت نعرف المغربيات شنو داروا له. وكنظن بان طاح في واحد المغربيات اللي حارين عليها، نصبوا عليه ولا داروا له شي حاجة اللي خايبة ديال بصح، بحيث هو حقد عليهم ديال بصح، حقد عليهم. كيفاش خرجتي في stream والعالم كيتفرج فيك ومن بعد بقيتي كتهاجمهم المغربيات، رغم ان كان عندنا واحد المغربيات اللي يخليها سلعه اللي الطرق ما تشداش منهم حيتاش خارجين واحد الطريق خايبه، وكاين الاغلبية ديال البنات المغربيات اللي بنات الناس واللي ما عمرهم ما كيمشيو الطريق الخايبه، عكس ديك البنات اللي كيمشيو. دابا مثلا مشات شي بنت مشات لدبي ولا مشات وكتمشي بوحدها. انا البنت اللي كتمشي كتقرا ياك ولا كتخدم ولا كدير اي شي حاجة وبغات تسافر، ضروري اما يمشي معاها راجلها ولا باها ولا خوها، هادو ثلاثة ولا خالها، هادو ربعه الناس خص البنت يمشيو معاها. لا مشات البنت سافرت بوحدها، انا ما كنعتبرش كاع بنت بتاتا وما كنعتبرهاش بنت دارهم، حيت البنت لا مشات خرجت على دارهم بلا ما يمشيو معاها هاد ربعه الناس ومن واحد من هاد ربعه الناس، فراه الامر خطير جدا ثم جدا. المهم نشوفوا هاد خينا هذا من بعد هاد الفيديو هذا بدا كيسب فيه المغربيات، وهذا خرج في واحد الفيديو تيعتذر وتيقول لهم je suis désolé people marocain. ولكن البزقه فاش تخرج ما كتوليش رجع معلم، يعني طحتي مع المغاربة مع المغاربة حارين. ومن بعد فاش دار داك الفيديو فيه الاعتذار في البلاصة مسحها معلم في البلاصه، ولكن مع الشعب ديالنا المغربي ما كيزقل حتى شي حاجه، دغيا تيليسارجي داك الفيديو، دغيا حملو ولاحو. المهم غادي نشوفوا الفيديو وهذا. Je fais cette vidéo, c'est pour demander pardon au peuple marocain. J'ai reçu énormément de messages et ça m'attriste en fait parce que j'ai remarqué que je vous ai vraiment blessé. J'aurais jamais pensé et ça me fait de la peine parce que vous me connaissez pas, vous savez pas que j'ai grandi avec des يقول noirs, des بأنه كان على تحت المخدرات ولا يعرف ماذا يقول، ولذلك تطلب من الاعتذار والتسامح، وبذلك سوف أمسح الفيديو مور حتندم فاش لا هاد الفيديو هذا راه ندم ومسحو. فهمتوا البلان؟ Arabes, des Feuches, des خوكم Asiates. زرق في الفرنسي، سمحوا لي بزاف ما تنعرفش الفرنسي. Qu'entre nous, on a toujours eu un humour raciste avec des paroles parfois qui pouvaient aller très loin, mais c'était que des paroles en fait. On était raciste avec notre bouche, mais pas avec notre cœur. Et ça me fait beaucoup, beaucoup de peine parce que je vois que je vous ai vraiment blessé et c'était pas le but en قال fait. لك Moi, mon but, c'est blessé زعما مصاب. Attention, le Marocain vous pardon de sa part de ce gamin, il a rentré pas en marocain. Je demandais pardon au peuple، اسمحوا لي على الفرنسي، marocain. صافي كيطلب من الاعتذار، ولكن هو كيف ما قلت لكم لحد الفيديو هذا في شي نقول واحد الدقيقة ديال ما قالنا ولا مسحو. علاش مسحو؟ الله اعلم. Ah, à moi, à moi. Je suis un Marocain. Pas le frère. Algérienne pour la vie, une Marocaine pour la nuit. سمعت شنو قال؟ L'Algérien pour la vie و Marocain pour la nuit، pour la nuit. يلا. Bah parce que je suis algérienne finalement. Et toi, tu préfères une algérienne ou une marocaine? Une Algérienne. هاد ختنا هادي اللي كانت جالسه حداه ما فيها ما يتشاف، كلشي داكشي ديالها بلاستيك. قالت له كون ما كانش الكيك وهاد الشهره اللي عندك كاع ما غادي نبقى معاك، كاع ما غتشوفني اصلا جالسه حداك. يعني السيد كون ما كانش مشهور ختنا كاع ما تبقى جالسه معاه بحال هاد الجلسه هادي. Et Une Algérienne pour la vie, une Marocaine pour la nuit. Bah parce que je suis algérienne. دبر عليها من عند المغاربه، والله يتدبر عليها. Tu vas pas aller au Maroc, t'es mort. Ah ouais, vous pensez vraiment que je suis mort au Maroc, vous allez voir. La semaine prochaine, je suis au Maroc. Si je fais cette vidéo, c'est pour demander pardon au peuple marocain. Vous savez pas que j'ai grandi avec des Noirs, des Arabes, des Feuges, des Asiates. المهم هاد الفيديو خصو يتبارطاجا. علاش هاد الشخص هذا كيسب المغرب ودائما تياتاكي المغرب؟ ماشي كنقولوا دائما، وانما كيسب المغربيات، خصوصا المغربيات. قال لك بانه غادي يدخل المغرب، وبذلك بان المسؤولين خصهم يديروا خدمتهم، حيتاش ما نخليوش بنادم يتصار على بنات المغربيات الشريفات، منهم اختك، منهم امك، منهم مراتك، منهم بنت خالتك، منهم بنت عمك، منهم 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 بنت جيرانك، منهم بزاف. يعني اخويا هاد خونا هذا لا كان دخل المغرب وكذا، ف attention ثم attention، لقاو القبض عليه رغم انه خرج بفيديو كيتعتذر وبالتالي نمسحو. راه تقدر بان الجزائر مولاه، ولكني ابنا بقيت نبخش تاع خونا عنده ثلاثه جنسيات، فلبينيه وطليانيه وكذلك الجزائريه. فهمني فهمنا اخويا فهمني، هذا خونا هذا طلع جزائري. وزدت قلبت ولقيت مصور، شكون مصور مع فيديو كليب؟ مع الاسف مع الاسف هذاك ريم فكري، ريم فكري مثل راجلها وكذا واللعيبه مع، ومشى مع هذاك الياس المالكي، دار مع واحد feat في واحد الاغنيه. راه عالم في شكل، والله الا عايشين واحد عالم في شكل وخدا اخر. شو هاد خبي ليستة طويلة بلا ما نسمي. ولا كاتب سميتو سميتو وداير قلب، ما طلعش كيلمح. mental خدام ال mental، au final c'est le money qui واشم الوشام حرام. واي لا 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 واي لا لا واي لا لا. دابا دايرين فكري ما لقات ما تجيب. شنو قالت؟ راه نجيب لهم هذا انطونيو يبان معايا في الفيديو كليب اللي غادي نديرو، رغم انه كاين بزاف ديال الشباب المغاربه تا هما باغيين طموحين وبغاو يديروا معاها يمثلوا معاها، منهم هو الياس المالكي ومنهم بزاف. لا هو مشات عند واحد داير وشامه هنا وشامه في دارو وشامه في المؤخره ديالو باش يدير معاها فيديو كليب. يلا ها هو خويا. خويا هذا دارو فاسخ يبقى يتعضل علينا هنا. سير صاحبي بعد منا. اللي في قلبي داير ما غنخبي ليستة هو الياس المالكي وطلع له في راسو حرك الشباب المغربي والمغربيات العفيفات الشريفات. نتمنى بان المسؤولين تاع البلاد ياخذوا لكم حقكم، حيت هذا بدا كيسب في المغربيات، ما خلى ما قال فيهم، ما خلى ما هضرب فيهم في الخايب. يعني خويا لا كنتي شي مسؤول ولا شاد شي poste ولا كنتي في المطار وشي هاد خونا هذا نزل، راه قول له اجي دوزو للتحقيقات معلم. علاش كتسب المغربيات الشريفات العفيفات، كتسبهم ودائما كطيح منهم؟ علاش هادشي كديرو؟ بدا عاوتاني السيموجي طلع وهبط وكذا وغادي يحمقوه في داك المطار. المهم وصلنا نهاية الفيديو، خلي معك لايك والسلام عليكم.